Salam alaikum, je suis Antoine Carrello, bienvenue chez Forever Living Product Maroc, dont je suis le directeur des opérations. L'entité Forever Maroc a été créée en 2006, 14 ans cette année, avec une société globale qui est présente depuis 42 ans, créée par un génie, Rex Morgan. Je sais que vous avez découvert sur la vidéo précédente l'univers de Forever. Moi, je vais vous parler de la magie de Forever Maroc. Cette magie, c'est tout simplement pour vous l'opportunité de choisir votre temps de travail, d'avoir une liberté financière totale et surtout de répondre à un besoin actuel, le travail à domicile et nos superbes produits à découvrir, nos produits de compléments alimentaires pour le renforcement des défenses immunitaires, les cosmétiques et l'ensemble de notre gamme hygiène. Bienvenue, je vous laisse maintenant avec notre directeur commercial, Saad Ben Kiran. شكرا انطوان. اذا السلام عليكم، معكم سعد بن كيران المدير التجاري ديال فوريفر ليفين برودكت المغرب. مرحبا بكم معنا في هذا اللقاء الرقمي ديسكوفر فوريفر اللي من خلاله سنكتشفوا شنو هي فوريفر، شنو هو العمل ديالنا فوريفر، وكذلك الخطوات اللازمه باش نكونوا المقاوله ديالنا بواحد الشكل صحيح ونكونوا ناجحين مع فوريفر. وماشي هذا هو كل شيء، ما نساوش اننا مع فوريفر تنقدوا نهتموا بالصحه ديالنا ونتهلاو فيها من خلال المكملات الغذائيه ولي برودوي فوريفر. خواتي اخواني السلام عليكم، مرحبا بكم مره اخرى معنا مع فوريفر ونبيل العياشي. اليوم غادي نتحدثوا على مجموعه ديال المواضيع اللي تتهم واللي عندها علاقه بالالوي فيرا. كما تنعرفوا الالوي فيرا هي واحد النبته اللي فيها مجموعه ديال الفوائد اللي مهمه بالنسبه للجسم ديالنا. هذه الفوائد فين تتجلى في المكونات الغذائيه اللي فيها، بحيث انها نبته غنيه بالفيتامينات والاملاح المعدنيه ومضادات الاكسده، وهذا اللي تيخليها انها تلعب دور مهم في الوقايه من مجموعه ديال الامور اللي تقدر تكون على مستوى الجسم ديالنا. فهي مهمه بالنسبه لسلامه وصحه القلب، مهمه بالنسبه لسلامه وصحه كذلك الجهاز الهضمي. وكيف ما تنقول لكم دائما بان الجهاز الهضمي ديالنا هو واحد تيلعب واحد الدور كبير، لان هذاك الجهاز الهضمي هو الاساس بالنسبه لتقويه المناعه. علاش؟ لان الا كان الجهاز الهضمي ديالنا مزيان فالجسم غادي يستافد من كاع داكشي اللي غادي ناكلو. الا ما كانش الجهاز الهضمي ديالنا مزيان فالجسم ما غادي يستافد من حتى شي حاجه غادي ناكلوها. والابعد من هذا ان كاين بعض الناس اللي تيعانيو من نقص ديال بعض المكونات الغذائيه، ماشي لانهم ما تياكلوهاش، لانهم تياكلوها ولكن الجسم ديالهم ما تيستافدش منها. علاش؟ لان الجهاز الهضمي ماشي في صحه جيده. لهذا فالاعتناء بالجهاز الهضمي يمكن يكون كذلك عن طريق تناول النبته ديال الالوي فيرا اللي هي غنيه بالالياف الغذائيه كذلك، واللي تلعب دور مهم بالنسبه كيف ما قلت لتنقيه كذلك الجهاز الهضمي، وهذه نقطه اللي هي مهمه. بالاضافه لهذا النسبه ديال الفيتامينات والاملاح اللي فيها والاملاح المعدنيه هي نسبه كبيره جدا، وهذا تيخلي اننا تساعدنا باش نسدوا الاحتياجات ديالنا من مجموعه ديال المكونات الغذائيه. ففوريفر ليفين ماروك تقدم لنا مجموعه ديال المكملات الغذائيه اللي تساعدنا باش نسدوا الاحتياجات ديالنا من هذه المكونات. وهذه المكملات الغذائيه كاين عندنا يعني مجموعه ديال الانواع. اولا كاين عندنا كما تنعرفوا لي بيفابل او اللي تيتشربوا بطبيعه الحال. تنظن ان لو بوين فور اللي كاين واللي كلشي تيعرفوا يمكن غتكونوا جربتوه، يعني لو جيل دالوي فيرا اللي هو عامر بمضادات الاكسده. وهاد مضادات الاكسده مهمين بالنسبه للجسم ديالنا، مهمين بالنسبه للسلامه ديال الخلايا ديالنا. علاش؟ لانهم تيساعدونا كذلك باش نتخلصوا من السموم الزائده، وتيساعدونا باش نتخلصوا حتى من الدهون اللي تتكون زايده في الجسم ديالنا. لهذا فمضادات الاكسده مهمه بالنسبه للسلامه ديال الجسم ديالنا وتتقي من مجموعه ديال المشاكل. وكاين كذلك عندنا بطبيعه الحال اللي ماشي بيباب، نقدروا نسميهم ما غنقولوش مونجابل ولكن تيتخادوا. وكما تنعرفوا بطبيعه الحال كاين واحد لاغام اللي هي كبيره بزاف. غنبدا مثلا بلوميغا 3 يعني لاكتيك سي. نقدر نمشي المون بريفيري انا، يعني الحب ديالي في لي برودوي هو لاكتيف برو بي. علاش؟ لان كما قلت لكم قبيله مهم بالنسبه لسلامه الامعاء. الان كلشي تيهضر على لي بروبيوتيك والدور ديالهم بالنسبه للجسم ديالنا. فلاكتيف برو بي يعني مهم بزاف. وطبيعه الحال كاين عندنا لي برودوي دو لا روش كما تنشوفوا هنا، عندنا البولين، عندنا البروبوليس، عندنا لا جولي رويال. بالاضافه لهذا بطبيعه الحال كاين كذلك لاكتيكسي، كاين الكالسيوم. فهذه مجموعه كبيره من يعني المواد ومجموعه كبيره من المكملات الغذائيه اللي مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا. بطبيعه الحال ما ننساش الثومه والزعتر. وكاين عندنا كذلك بعض المكملات اللي فيها الالياف الغذائيه بحال الفايبر مثلا. وهذه الالياف الغذائيه مهمه بالنسبه للوقايه من المشاكل ديال القبض، ومهمه كذلك تساعدنا كيف ما قلت نتخلصوا من السموم ونتخلصوا حتى من الدهون والسكريات اللي هي زائده. شكرا لك سي نبيل العياشي، شكرا لك على كل هذه الكلمات. سعيده جدا ان نتلاقى معك اليوم في منتوج بجوجنا تنحبوه بجوجنا تنحترموه وتيسعدنا بزاف ويشرفنا اننا نمثلوه هنايا بالمغرب. اليوم جيت باش نتكلم مع كل المشاهدين والمشاهدات
على او نذكر المشاهدين والمشاهدات بالخصائص ديال كل منتوجات فوريفر اللي كل شيء تعرفها، تحترم الطبيعه، تحترم البيئه، وتبتعد كل البعد من المواد الاصطناعيه. فاليوم جبت لكم كل لي برودوي ديال النظافه والعنايه اليوميه، من لو برايت، من ايفر شيلد، من لالوي سوب، من سان سكرين اللي وقيتو هذه لانه 30 اس بي اف تيكون خاصو يكون معنا دائما في الجيب ديالنا او في الساك ديالنا، لانه تيحمينا من الشمس، من اشعه الشمس، خصوصا وان اشعه الشمس دائما موجوده في المغرب. فليس عذر ان الصيف ما بقاش ما نديروش لو سان سكرين. تحتوي على الالوفيرا مع خليط من اعشاب ومن مواد معروفه جدا في النجاعه ديالها. تعرفوا بان جي ان كود كور هو لو جيلي اللي تنستعملو انايا كعنايه كابخي هذوك اللسعات ديال لي موستيك، تنستعملو من بعد ضربات الشمس، لكن تنستعملو كذلك كجل الشعر ديالي، شعري خفيف فما تنبغيش ندير ليه بحال دابا لو جل ديال الاصطناعي. ف عصفوريني بحجر، عنايه، وهذاك لي فيمويي. كاين لالوي فيرست اللي بزاف الناس تيعشقوا الاعشاب وتيمشيو يقلبوا على ديك الخلطات اللي دايره ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. تيبقى دائما ان ريسك ان هذوك الخلطات ما تكونش بيان دوزي، ما تكونش نقيه، فعلاش نمشيو ليهم الوغ كو كاين منتوج مصادق عليه عالميا تيجمع اكثر من 13 عشبه، يصلح للشعر، للوجه، لكل شيء. نقدروا نخلطوا بيناتهم، هذه وحده من الوصفات ديالي، ونديرهم الشعر ديالنا، فالنتيجه تتكون عنايه ومنظر جميلين. تعرفوا طبعا بان لو بغايت من بين لي بيست سيلر ديال فوريفر. علاش؟ لانه حتى هو تيحترم طبيعه الاسنان واللثه، هو ليس معجون الاسنان بل عنايه بالاسنان، واكثر من ذلك فهو ما فيش ماده الفلور اللي اثبت عالميا انها مضره بصحه الاسنان واللثه. هذا فيما يخص العنايه اليوميه بالبشره ديالنا والنظافه ديالها. فوريفر تقترح كيف ما قالت نبيل العياشي عنايه داخليه، عنايه خارجيه، وكذلك مواد اللي تضمن لنا النضاره ديال البشره ديالنا والشعر ديالنا. فهاد المواد كاين بحال لا غام بلو، كاين لا مارك انفينيت اللي تنحماق عليها واللي شفتوني معها شحال من مره. علاش تتعجبني هاد لا مارك؟ لان فوريفر تحترم كذلك الغنى والتنوع ديال البشره اللي عندنا في المغرب. فالبشره ديال 40 عام ماشي هي البشره ديال 20 سنه، فانا من الناس ديال اكثر من 40 عام فتنستعمل لانفينيت. فهو منتوج اللي اصر واقول بان خاص المداومه فيه، وخاصنا نستعمله بطريقه وتيره متواصله وطويله في الوقت باش تكون النتيجه احسن وانفع للبشره ديالنا. المواد كلها فيها الالوفيرا، المواد كلها فيها اعشاب، فيها بحال العسل، بحال البروبوليس، مواد اللي ثبتت النجاعه ديالها في العنايه بالبشره. علاش نمشيو ونديروا الخلطات بوحديتنا الوغ كو فوريفر تقترح علينا منتوجات مضمونه طبيا وعلميا وعالميا في النجاعه ديالها بالبشره ديالنا. فانا تنصحكم وتنتمنى ان كل السيدات والساده المشاهدين انهم يعتنوا بالبشره ديالهم، يعتنوا بالصحه ديالهم كيف ما نبيل العياشي قال، من الداخل لكن كذلك من برا، مع منتوجات رائعه تحترم الطبيعه، تحترم البيئه، وتحترم الانسان. نتمنى نلقاكم على خير ان شاء الله عما قريب. ما تنساوش تهلاو في ريوسكم. خليكم معنا نكتشفوا لي ستاف فوريفر ليفين برودكت ماروك اللي كيرافقكم كل يوم.
مرحبا بكم معنا في عائله Forever.